اول شخص سوري يا جماعة بيصنع ساعة وبيبتكر ساعة. طبعا وجود مثل هيك ساعة حول العالم يمكن بتلاقوا حبه او حبتين وفقط متواجدة في امريكا. طبعا يا جماعة الخير بيميز هاي، اللهم صل على سيدنا محمد، ساعة انه هاي بتشتغل بدون اسلاك، بدون بطارية، بتشتغل على الجاذبية وبتشتغل على الوزن. كل كبر هاي الساعة عم تشتغل بالثانية حاليا. طبعا يا جماعة نحن متواجدين عند مصنع زحل في محافظة ادلب وعند المبتكر مهند. أنا مهند طه من محافظة إدلب، قرية المسطومي. نحن اشتغلنا على مشروع الساعة هاد وأخذ معنا وقت طويل لحتى وصلنا لهالنتيجة هاي. بالبداية نحن شفنا هذا المشروع موجود بأمريكا، وكانت تكلفته كتير عالية بالنسبة لمبيع القطعة الوحدة، فكان بحدود ال5000 دولار. نحن حبينا ناخذ هذا المشروع وننفذه بتكلفة تكون مناسبة، بحيث إذا واحد حب ياخذ قطعة يحطها بمكتبه كتحفة فنية، منه فيها حركة ميكانيكية، منه فيها روح الخشب الطبيعي اللي بتعطي انجذاب لهالقطعة هاي. طبعا هالقطعة هاي اللي بيميزها هي حركتها. فنحن هون عندنا الثواني، عقرب الثواني هو عبارة عن موصول للأمام بيعطينا هون حركة الثواني. طبعا هاي الحركة كلها مدروسة، بتنتقل من مسنن لآخر لحتى تعطي عنا الوقت الطبيعي، الوقت النظامي بدقة. طبعا بالإضافة للبندول اللي هو بيعطي اهتزاز وجاذبية للساعة وبيعطيها حيوية. هاي الساعة اللي بيميزها كمان انها بتشتغل على الوزن بدون اي اسلاك كهربائية، اي تغذية طاقة. فمجرد ما نعلق فيها الوزن هذا تبدأ بالحركة بشكل كامل. هل بالبداية لحتى وصلنا لهالنتيجة هاي تعذبنا كثير ومرق وقت طويل بالتجارب. أول ما اشتغلت معنا الساعة اشتغلت بوزن 12 كيلو، حاولنا نعدل على التصاميم ونعدل على التفاصيل بحيث نزلنا الوزن ل 5 كيلو. ليش؟ لقيتوا عندنا وزن 12 كيلو يعتبر شوي، أما وزن 5 كيلو صار كثير معقول لتشغيل الساعة النهائي. يعني ما شاء الله تبارك الله. طيب مثل هيك ساعة نحن قادرين نصدر، قادرين نشحن لكل المحافظات السورية، لكل البلاد العربية وضمن سوريا، مع خدمة التوصيل والتركيب. طبعا السعر راح يكون كثير مناسب، السعر هو 350 دولار شامل التوصيل مع التركيب. يعني انت حصرا لازم تطلع انت تركبها. طبعا ليش؟ حتى نضمن تشغيل الساعة بشكل نظامي وجيد. هاي الساعة بسوريا لحد الآن ما موجودة، نعتبر نحن الأولين في تصنيعها. طيب. نحن بننفذ كافة المشاريع على ماكينات CNC بكل التفاصيل. طبعا نحن خبرتنا ما هي جديدة، نحن كنا موجودين بتركيا، وفرعنا الأول لحد الآن موجود.